السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الثاني ديال هذا الموديل. كما كتلاحظوا هنايا كملت معكم هاد البلوزه هادي، ودابا غادي نفتح معكم واحده اخرى. هنايا من بعد ما جيت هنا لهاد الجهه هادي غندير 4 سلسله، كنخدم هنا في هاد الفراغ غرزه حشو، 3 سلسله، غرزه حشو، هنايا من جيت لهاد اخر قوس غندير هنا 5 سلسله، وكنحسب هنا دائما 1 2 3 4 سلسله. العمود الخامس هو باش نخدمو غرزه حشو، 5 سلسله، وكنجيو الفراغ الموالي نديرو غرزه حشو، وهنايا كنحصلو على جوج الفراغات نفس الطريقه اللي درت هنايا في الاول، كتبقى دائما كنعاودوها. ثلاثة سلسله، غرزه حشو، جوج سلسله، عمود. دائما في هاد الجهه هادي انا حصلت على 5 ديال الاقواس، و5 هنايا، أربعة سلسله. كنقلب العمل، كنفوت دائما هذا الفراغ وكنجي بالفراغ الموالي، غرزه حشو، 3 سلسله، غرزه حشو، 3 سلسله، هنايا كنجي لهاد الفراغ كنعمر فيه 8 ديال الاعمده. هنا في هذا العمود الاخير كنديرو نصف عمود باش كتجينا ديك الهبطه، غرزه حشو. هنايا كنجي لهاد الجهه هادي المواليه كندير غرزه حشو، نصف عمود، صافي. كندير هنايا 7 ديال الاعمده. كنجي مباشره لهاد الفراغ ندير غرزه حشو، 3 سلسله، غرزه حشو، هنا كندير 4 سلسله، كنقلب هنا العمل،
كنجي هنا اول فراغ ندير غرزة حشو 3 سلسلة، هنا حصلت على 4 ديال الأقواس. ندير هنا 5 سلسلة وكنحسب هنا دائما 1 2 3 وكندير غرزة حشو. غندير هنا 3 ديال السلسلات، كنفوت هنا واحد العمود وكنجي للعمود الموالي ندير غرزة حشو 3 سلسلة وكنجي هنا للعمود الأول ندير غرزة حشو 3 سلسلة، كنفوت هنا واحد العمود وكنجي للعمود الثاني كندير غرزة حشو. كنحصلوا على 3 ديال الأقواس نفس الطريقة اللي درت هنايا في الأول. 5 ديال السلسلات وكنجيو هنا لهاد الفراغ كندير غرزة حشو. نتمنى يكون الشرح واضح. جوج سلسلة عمود. هنايا كيقلت لكم حصلت على 4 ديال الاقواس من هاد الجهه و4 ديال الاقواس في هاد الجهه اليمنيه. 1 2 3 4 سلسله. كنفوت دائما هاد الفراغ الاول كندير هنايا 3 سلسله هنايا. حصلت على 3 ديال الاقواس الصغيره وغنجي مباشره لهاد الفراغ ونعمر فيه 8 ديال الاعمده. هنا 8 ديال الاعمده. كنجي مباشره لهاد الفراغ كنشد بغرزة حشو 3 سلسله كنجي لهاد الفراغ وكندير غرزة حشو. طريقه سهله، هذا شويه ديال التركيز وغنخدمو ان شاء الله هذا الموديل هذا بسهوله. كنجي هاد الفراغ كنشد بغرزة حشو 3 سلسله
كندير غرزة حشو. هنا حصلت على 3 ديال الأقواس. هنا غندير 5 سلسلة، 1 2 3 5 سلسلة، وكنحسب دائما هنايا 1 2 3 هنايا من العمود الثالث. كندير غرزة حشو، كندير 3 سلسلة، وكنجي هنايا للعمود الأخير وكندير هنايا سلسلة غرزة حشو. كنجي هنايا للعمود الاول دائما وكندير غرزة حشو، 3 سلسلة. هنايا دائما كنفوت واحد العمود وكنجي للعمود التالي، كندير غرزة حشو، 5 سلسلة. كنجي هنايا لهاد القوس هذا، كندير غرزة حشو، 3 سلسلة. هنا كما كتلاحظوا عندي هنا 2 اقواس وهاد الجفاء 3، يعني غادي ندير 2 سلسلة عمود باش يكون عندنا بحال هاد الجهة هادي بحال هادي. نتمنى يكون الشرح واضح. وهنايا عندي هنايا في الوسط عندي 5 ديال الاقواس صغيرة. هنايا 4 سلسلة. دائما ما كنخدمش هاد الفراغ، كنمشي للفراغ الموالي كندير غرزة حشو، 3 سلسلة، غرزة حشو. هنا حصلت على 2 ديال الاقواس وكنعمر دائما في الفراغ الكبير 8 ديال الأعمدة. كنشد هنا بغرزة حشو. ها هي الكوزة ديالنا بدات كتبان. ثلاثة سلسلة، كنجي الفراغ موالي كندير غرزة حشو. هنا حصلت على 4 ديال الاقواس. غنبدا نحمر هنايا 8 ديال الاعمده. دائما كنجي الفراغ موالي كندير غرزة حشو. أربعة سلسلة، كنقلب هنايا العمل وكندير غرزة حشو في الأولى، 3 سلسلة غرزة حشو. هنايا عندي 2 أقواس، ندير 5 سلسلة. دائما كنخلي 3، كندير غرزة حشو.
كندير 5 سلسله، كنشد هنا بغرزه حشو، كندير 3 سلسله. دائما كنجي للعمود الاخير وكندير غرزه حشو، 3 سلسله، كنجي الفراغ الموالي، غرزة حشو، 3 سلسلة، كنجي العمود الاول دائما غرزة حشو، 3 سلسلة، دائما كنفوت واحد العمود وكنجي العمود هنايا الثالث وكندير غرزة حشو، 5 سلسلة، كنمشي للفراغ كندير غرزة حشو، 3 سلسلة، غرزة حشو. هنايا حصلت على واحد القوس وهنايا عندي جوج، يعني هنايا غادي نزيد ندير 2 سلسلة، عمود، هنايا حصلت على جوج في هاد الجهة وجوج في هاد الجهة هادي، والوسط عندي هنايا 1 2 3 4 5 6 7 ديال الأقواس، 4 سلسلة. كنقلبوا العمل، دائما ما كنخدموش في هاد الزياده هادي اللي زدنا، كنجيو مباشره للفراغ الموالي وكندير غرزه حشو، وهنايا كنحصل على واحد فراغ ولا واحد دائره، كنجي هنا لهاد الفراغ وكنعمرو 8 ديال الاعمده كما العاده. هنا درت 8 ديال الاعمده وكنجي مباشره للفراغ، غرزه حشو، 3 سلسله، وهنا في هذا السطر اللي قبل من هذا عندي هنا 7 ديال الاقواس ودابا عندي 6 ديال الاقواس، ونفس الطريقه اللي وريتكم هنايا. غادي نجي لهذا الفراغ الكبير ونعمل فيه 8 ديال الاعمده دائما. كنجي لهذا الفراغ كندير غرزة حشو، 3 سلسلة، غرزة حشو، وهنا عندي فراغ واحد، هنا واحد القوس وهنايا واحد، يعني الخدمة ديالنا غادية مزيانة.
دائما يكون عندنا نفس القياس اللي في هذه الجهه يكون في هذه الجهه هذه. صافي هنايا كنبداو ثاني كنسدو في الكوزه ديالنا كما كتلاحظوا هنا. يعني كنحل هنايا الكوزه من بعد كنسدو صافي حتى كنكملوا هنايا 6 ديال هاد الكوزات هادو. انا عندي 6، من الاحسن نديرو هي 6. ان شاء الله غادي نكمل هاد الموديل هذا حتى لهنايا وغادي نوريكم هاد الفتحه ديال العنق، وغنوريكم ان شاء الله حتى التزيين ديال هاد الموديل هذا بالاحجار. عندي هنايا الاحجار، عندي هنايا العقيق هذا الزمرد، وعندي هاد الحجيرات هادو ما كنديروهم حتى كنكملوا الخدمه ديالنا وكنصلحوا هاد الموديل هذا اولا هاد نصف طوق كنصلحوه غير في الدار. عاد كنديروا ليه هاد الاحجار هادو والعقيق. ان شاء الله غنوريكم الطريقه. غادي نكمل ان شاء الله هاد النصف طوق هذا وغنرجع باش نوريكم الفتحه ديال العنق. السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. ان شاء الله فات الفيديو كما كتلاحظوا التزيين ديال هذا الموديل. هنايا وريتكم الطريقه ديال العمل هنايا ديال البدايه. هنايا درت 6 ديال الكوزات. عندي هنايا 1 2 3 4 5 6 ديال الكوزات بحال هذا الشكل هذا. يعني هذا هو القياس اللي كيجي هو هذاك اما في الجلابه اولا في القفطان. وهنايا غادي نوريكم ان شاء الله الفتحه ديال العنق هذه كيفاش غنخدموها. هاد الخيوط من بعد كندخلوهم بالابره تنبغيو نركبوها في القفطان ديالنا ولا في الجلابه. هنا كما كتلاحظوا في السطر الاخير كنعمرو هنايا 9 وكنجيو هنايا حتى لنهايه السطر كنرتفع ب4 سلسلات. هنا 3 4 سلسله. كنقلبوا هنايا العمل وكنجي الاول فراغ كندير فيه غرزه حشو. هنا 1 2 3 سلسله وكنجي الفراغ الموالي كندير غرزه حشو 3 سلسله غرزه حشو كذلك 3 سلسله. هنايا حصلت على 1 2 3 4 5 ديال الاقواس في هذه الجهه هذه كما كتلاحظوا. هنايا لاحظوا معايا غادي نبدا نحل يعني بنفس الطريقه. هنايا الكوزه ديالنا كنعاودوا نحلوها كما كتلاحظوا هنا كنعاودوا نحلوها بحال هكا ونعاودوا نسدوها. ها هي كتلاحظوا كما كتلاحظوا معايا راه كتبان الكوزه واخا هي مفروقه راه كتبان بحال الكوزات الاخرين. كندير هنا 5 سلسله. هنا 1 2 3 4 5 وكنفوت هنا كنحسب كنجي هنا كنحسب 1 2 3 في رابع سلسله كنخدم كندير غرزه حشو. من بعد كندير 3 سلسله وكنجي للغرزه المواليه مباشره كندير غرزه حشو. كما كتلاحظوا هنايا عندي كنحصل على واحد العوينه هنايا وهذا الفراغ الكبير اللي غنعمرو فيه. غادي ندير هنايا غنرتفع 4 سلسله كنقلبوا العمل كنجي مباشره لهذا الفراغ الاول كنخدم فيه غرزه حشو كنحصل على
كذلك قوس واحد أو دائرة واحدة. مباشرة كنعمرو في الفراغ الموالي 8 ديال الأعمدة دائما. من بعد ما عمرت هنا 8 ديال الأعمدة، كنجي هنا مباشرة لهذا الفراغ كندير غرزة حشو 3 سلسلة، غرزة حشو دائما 3 سلسلة، غرزة حشو حتى نهاية السطر. هاد الجهة هادي كما كتلاحظوا راه هاد الجهة هي اللي ما فيهاش الزيادة، كنطلعوا عادي، ما كنزيدوا لا في هاد الجهة هادي ولا في هاد الجهة، ولكن هاد الجهة فيها اختلاف. يعني دابا هذا هو الوجه ديال الخدمه كما كتلاحظوا، هذا هو الوجه ديالها. يعني الجهه اليسريه هي اللي ما كتكونش فيها الزياده كما كتلاحظوا بحال هنايا، يعني ما كنزيدوش نهائيا، ولكن هاد الجهه كنزيدو في هاد الجهه وكنزيدو في هاد الجهه. غادي ان شاء الله نوريكم كاع المراحل باش يكون الشرح واضح. درت غرزة حشو 4 سلسلة وكنقلب العمل دائما غرزة حشو في الفراغ الموالي. هاد الموديل هذا ممكن تخدموه بالخيط ديال الطرز حتى هو تيجي مزيان. 3 سلسلة، غرزة حشو، هنا كنحصل على 4 ديال الأقواس. كندير هنا 5 سلسلة وكنجي هنا كنحسب 1 2 3 دائما نفس الشكل اللي كنت كندير في الاول. هنا درت واحد الفراغ هنايا، كنجي هنا مباشرة لهذا الفراغ كندير غرزة حشو، كنحصل على 2 ديال الأقواس في هاد الجهة هادي، وهنايا 4 دائما 4 سلسلة. كنقلبوا العمل وكنجي نخدم أول فراغ غرزة حشو، الفراغ الموالي كذلك غرزة حشو. صافي كنجي هنا نعمر في هذا الفراغ 8 ديال الأعمدة. هاد الجهة هادي راه كتخدم ساهلة، ما فيها حتى شي حاجة زعما صعيبة، يعني كنبقاو كنحلو الكوزه ديالنا. هنايا كنبغي نوريكم واحد الملاحظه، عندي هنايا في الاول هنايا كيكونوا عندي في الحله كتكون فيها 5 في هاد الكوزه، كما كتحطوا عندي هنا 1 2 3 4 5، ولكن في السطر تاع الموالي ملي كنبغيو نعاودو نحلو الكوزه كيكون عندنا، ملي كنبغيو نسدو الكوزه كتكون عندنا 4. عندي هنا 1 2 3 4. هنا كذلك نوريكم عن قرب، عندي ثاني هنايا 1 2 3 4، يعني غير كتوصلوا 4 صافي كيبقى لينا هنا واحد الفراغ كنعاودو نسدو الكوزه ديالنا اولا نحلوها.
يعني طريقة واضحة دائما. 3 سلسلة، هنا على 3 ديال السلسلات، وهنا كنحصل على 2 ديال الأقواس، 4 سلسلة. كنقلبو العمل وكنجي مباشرة لهاد الفراغ وكندير غرزة حشو. كنحسبو دائما 3. العمود الثالث كنديرو غرزة حشو، 3 سلسلة، وكنجي لاخر عمود وكنخدم هنا غرزة حشو، كنجي الفراغ الموالي 3 سلسلة، غرزة حشو، وهنا كنحصل على 3 ديال السلسلات في هاد الجهة و3 ديال الأقواس في هاد الجهة. نتمنى يكون الشرح واضح. 2 3 4 سلسلة، فراغ موالي، ثلاثة سلسلة دائما. صافي كنجي هنا كنعمر هنايا الاعمده ديالي. عندي هنايا 1 2 3 4، باقي لي انا نعمر هذا السطر هذا، وغادي نزيد السطر الخامس اللي صافي غادي نسالي ديك الساعات الحله ديال الكوزه، وغادي نبداو نجمعوها. كما كتلاحظوا هنايا عندي هنا كي قلت لكم كان في الحله هنا عندي 5. ملي تنبي نسد هنايا الكوزه كيكون عندي 4 ديال هاد الاقواس هادو اللي عمرنا فيهم 8 ديال الاعمده. كما كتلاحظوا هنايا 2 هما 4. صافي حتى كنديروا هنايا الطول كيبقى لكم الاختيار في الفتحه، كل وحده وكيفاش بغات الكول ديالها. كاين اللي بغات يكون طويل، كاين اللي بغات. هنايا درت انايا غير هنايا حليت وسديت الكوزه ديالي وعاود حليت، يعني بحال الا قلتي 2 ديال الكوزات. ها هما كما كتلاحظوا عندي هنايا هي وحده وجوج. يعني هذا القياس بركه، هي سواء في القفطان اولا في الجلابه. في الجلابه تقدروا تزيدوا شويه اكثر من هكا، حيت الجلابه كما كتلاحظوا كتكون بحال هكا، كتكون مفتوحه. انا عندي هادو غير في القفطان، يعني في الجلابه ضروري غادي تكون بحال هكا اللي كنركبوها في الجلابه ديالنا. اما في القفطان حتى كتبقى بحال هكا في الكول ديالنا. غادي نكمل ان شاء الله هاد الجهه هادي ديال هاد الموديل، وغادي نرجع باش نوريكم الطريقه كيفاش كنبداو هاد الجهه هادي الثانيه. بعد ما كملت هاد الفريق فتحه ديال الكول هنايا كما كتلاحظوا ما درتش هنايا غير حليت الكوزه ديالي سديتها وعاودت حليتها، ماشي بحال هنا عندي القفطان شويه الكول ديالو مضيق، يعني شي درت الفتحه شويه طويله. وهنا عندي الفتحه ديال هاد القفطان هذا، عندي الفتحه ديال الكول شويه كبيره، يعني درت هنايا غير هكا حليت وسديت الكوزه ديالي وعاودت حليتها. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.